موكلك على المهر المعين المعلوم قبلت النكاح لموكلي على المهر المعين المعلوم زوجت موكلتي بموكلك على المهر المعين المعلوم قبلت التزويج لموكلي على المهر المعين المعلوم أنكحت موكلتي بموكلك على الصداق المعلوم قبلت النكاح لموكلي على الصداق المعلوم زوجت موكلتي بموكلك على الصداق المعلوم قبلت التزويج لموكلي على الصداق المعلوم أنكحت وزوجت موكلتي بموكلك على المهر المعلوم قبلت النكاح والتزويج والزواج لموكلي على المهر المعلوم زوجت وأنكحت موكلتي موكلك على المهر المعين المعلوم قبلت التزويج والنكاح لموكلي على المهر المعين المعلوم أنكحت وزوجت موكلتي عنها وعن أبيها على المهر المعين المعلوم قبلت التزويج والنكاح لموكلي على المهر المعلوم بمحمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة اللهم ألف بينهما كما ألفت بين علي وفاطمة فردگارا ان کی نئی زواج زندگی میں کامیابی و کامرانی عطا فرما فردگارا انہیں اولاد نرینہ عطا کرنا وزارت کی توفیق عطا فرما کی تمام پریشانیوں کو دور فرما حاضرین محفل کی تمام پریشانیوں کو دور فرما امام زمانہ علیہ السلام کے طفیل میں تمام مومنین جہاں پر بھی ان کو اپنی زمان میں محفوظ رکھ مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما علماء اعلام مخصوصاً آیات اعظام اللہ خامنئی رات اللہ سستانی کی حفاظت فرما دشمنان اہل بیت کو دلدزل نیست و نابود فرما امام زمانہ علیہ السلام کی ظہور میں تعجیل فرما ان کے آوان و انصاروں میں محفوظ فرما